حباب القلب، الله يسعد مساكم يا رب ويسعد جميع اوقاتكم. طبعا يا اخوان، خميس جمعة هذول مرق يومين تحكوا مش عارف في صيد فيش صيد، رايقة مش رايقة، الامور طيبة بس في صيد، انتهت بصيد يعني. يوم الخميس حطتنا اثنين بس ما ضربت شيء منها. يوم الجمعة ضربناها، ضربنا اثنين، ضربنا زاجل وفي كمان طباشيري. صورناها. الزاجل ان شاء الله ستخرطه مقص ان شاء الله. طبعا نطلع الفراخ خليهم يروحن نشوف، بديش يعني يخلطن، والله ما بدي يعني يخلط. طبعا بدنا نشوف الزقات هسه شو الوضع كمان وشو الامور. هسه نرجع الحمامات اللي ضربناهن بعدين ونشوف شو الوضع. في كمان فرخ من الدباب لقيته ايش؟ رش مدمع ومقولع. هسه بنشوف شو الوضع. ابو عنيز هسه بنشوف ونشوف شو الوضع. طبعا في هدول مش الله يزقن فرخ، هسه بنشوف. يلا خليكم معي. طبعا حباب القلب اللي بحكوا لكم عنهم، معقول بوكل لحاله؟ يا رب ان شاء الله ياكل لحاله. هذا لقيت فرخ ميت وفرخ مش راضيين يزقوه الا هذا، هذا شكله طالع نبتي صلاة النبي عليه. طبعا اليهوديات تحتيهن بيض، مشكلة ما تبعت له انا بوكل ولا لا. جبت على فسه بدي ازقه. طبعا الذبابنة هدول تحتيهن بيض، هدول كمان تحتيهن بيض، طبعا شايفين مش راضيين يزقوه. طبعا الشكالي امبارح باضت، امبارح باضت. العباسي فيش تحتيهن اشي، لقيت كانت بيض البواز هدول لقيتهم ايش؟ كاسرينه. طبعا حطيت تحتيهن بيض اصطناعيات مشان ضلن قاعدات، مشان اشوف شو الوضع. طبعا قاعد بيحاول ياكل لحاله هو. يلا خير ان شاء الله. طبعا هدول تحتيهن فرخين، الذبابنة هدول تحتيهن فرخين، هاي هدول تحتيهن فرخين، والعمريات كمان تحتيهن فرخين، هذول كمان تحتيهن فرخين. هي ذبابنة البواز، هاي ذبابنة البواز على العمري هذا تحتيهن فرخين. هاي صلاة النبي عليه، اللهم صل على سيدنا محمد. انا قاعد بتبع لهذاك والله بوكل مع اهلي. هي طلع طلع الجوع شو بيسوي يا اخوان، طلع طلع. بس هسه انا بزقه بزقه، هسه انا بزقه كمان ان شاء الله خير يا رب. هي بوكل لحاله قاعد يعني. لا ليه؟ فرخ. ايش؟ بس لازم تطعميه صح؟ حرام. لا لا. بخسره. ولا يعني اخوه هذاك سبحان الله حكيت لك بدي ازقه ما كان في علف، ثاني يوم بدنا نزقه لقيته ميت. لا لا لا. هذول شكل ماليش حط فيهن هذول جد. هاي ثاني بطن بعاني فيه. لا ان شاء الله ان شاء الله هو بالسرير. انا حاسه راح يطلع زي الاماي. انت عندك خلطة؟ خلطة ايش؟ خلطة؟ خلطة ايش؟ خلطة العلب. ال extra؟ لازم هي. مو هاي الثانية. جبت. نحط لها شوي بلكي انه يقدر ينقرهن. في الكيس هي. يلا خليكم معنا حباب القلب. وين راحت الحمامات يا نزيل؟ خلطة ظل رايحة. والله؟ والله راح محلها. لمين هي؟ راحن يعني؟ راح. يلا قبل ما يجي الحمامات اخوان نشوف شو الوضع. ما بدنا نكبر بس هيك. يلا خير. في ذات حمام طايرة وفي ذات كوم ما شاء الله. وين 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 راح؟ هيو هيك هيك. هاي شايفينه؟ صلاة النبي. بس معقول العالم صارت ديسكوم؟ والله حرام. ولا فراخ هاي، طلع كيف فوق ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هسه نورجيكم الحمامات. إيه اللهم صل على سيدنا. هذا النور طبعا بتعرفوا اللي ضرب ده. هي شو في كمان؟ الزاجل هذا. هي وفي طباشيري هذا. هي حباب القلب، الله يسعد مساكم يا رب ويسعد جميع اوقاتكم. طبعا يا اخوان، خميس جمعة هذول مرق يومين تحكوا مش عارف في صيد فيش صيد، رايقة مش رايقة، الامور طيبة بس في صيد، انتهت بصيد يعني. يوم الخميس حطتنا اثنين بس ما ضربت شيء منها. يوم الجمعة ضربناها، ضربنا اثنين. طلبنا زاجل وفي كمان طباشيري. طورناها. الزاجل ان شاء الله ستخرطه مقص ان شاء الله. طبعا نطلع الفراخ خليهم يروحن نشوف، بديش يعني يخلط يعني. والله ما بدي يعني يخلط. طبعا بدنا نشوف الزقات هسه شو الوضع كمان وشو الامور. هسه نرجع الحمامات اللي ضربناهم بعدين نشوف شو الوضع. في كمان فرخ من الدباب لقيته ايش؟ رش مدمع ومقولع. هسه بنشوف شو الوضع. ابو انيز حلو هدفها. هسه بنشوف ونشوف شو الوضع. طبعا في هدول ما شاء الله يزقن فرخ، هسه بنشوف. يلا خليكم معي. ده بالقالب. الله يسعد مساكم يا رب. طبعا اخوان معي حمام، بس اصبروا علي شوي. تعي تعي. تعي. تعي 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 تعي. تعي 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 تعي. تعي تعي. تعي. تعي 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 تعي. تعي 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 تعي. تعي تعي تعي. والله يا اخوان ما بس يعني اثنين حطن وفز، فز واحد بس وهذا فز. انا كان بدي الزاجل، يلا نصيب. يلا رجع حط، رجع حط. تعي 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 تعي. تعي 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 تعي. شايفين اخوان النصيب كيف؟ معانا طباشيري احمر، طلع وين حط؟ طلع وين حط. هيك مش راح يجي معايا، مش راح يبين اصلا، ما راح يبين. حط على الرفصة الثانية هي. هي قاعد بيمشي، قاعد بيمشي، قاعد بيمشي. خليكم خليكم معانا. هيو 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 هيو. هيو. تعال. تعال تعال. ليش فزت الحمام؟ تعال تعال. تعال تعال. تعال تعال. تعال. والله يا اخوان لحاله، اقسم بالله العظيم. طلع طلع لحاله، والله يا اخوان طلع الجوع، طلع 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 ميت جوع، طلع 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 طلع. شو القصة يا اخوان؟ اذناب كلها، شو القصة؟ طلع طلع، سبحان الله. والله يا اخوان اقسم بالله العظيم ما بدي اكسر الحمام انا، بس حبست اليهودي، اليهودي مش قادر يطير ولا هي شر. المشكلة ما صورت، كنت قاعد احكي تلفون. طلع، والمشكلة هون مش قادر اصور. طلع كيف؟ طلع طلع الغبرة. انت ايش يا حبيبي؟ شو وضعك؟ على الجوع نزلت انت. تع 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 تع. طلع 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 الجوع. يا حرام يا حرام. طلع طلع تع. طلع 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 طلع. يا الله. تعي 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 تعي. طلع. بس شو القصة يا والله حرام، اقسم بالله حرام تربوا حمام. طلع طلع الجوع. طلع. خليكم معانا، خليكم خليكم. لا حول ولا قوة الا بالله. حط معاي زاجل. هيو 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 هيو. زاجل احمر. دقيقة والله، دقيقة دقيقة. تعي تعي تعي. تعال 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 العب يا كبير.